السلام عليكم جميعا. أبو سباي يسلم عليكم. طبعا أنا متعجب على واحد يدافع عن غير بلده. طبعا نشأ بالعراق، هذا نشأة أكرم. طبعا انتم صور هيك إنسان رخيص وإنسان مبتذل وإنسان منحط يدافع، يصير ضد فريق بلده وضد شعبه. انت شو ترجى من هذا؟ انت تصور شو ترجى من هذا؟ هذا اللي صاحب شركة برو الحرامي اللي باقي الاعلانات، اتفقوا واحد خليجي اماراتي وباق فلوس طبعا متحد العراقي، فلوس لما عجز لهسه انقطعت مصلحته، بعد انقطع الفلوس تجي من السرقات مالته هو ونسيبه انقطعت. فسوى ظل يتكلم مو بس على الاتحاد، يتكلم على العراق كله لان مصلحته انضربت. هو كان عنده شركة برو يبيع الاعلانات والنقل كلها، هاي هو يبوق الفلوس مالته. المهم حتى مال هاي التجهيزات الرياضية كلها هاي هو يسرقها الفلوس. هسه الآن ضربت مصلحته، فسوى صاحبنا ظل يتكلم على الاتحاد، يتكلم على العراق، يتكلم على اللاعبين المغتربين. هاي نوع هذا نشأة أكرم. شلون يتكلم هاي طبعا. من اللي راح مساعد مدرب طابق هسه وي هذا ابو جرابيع يعني ما الكويتي، ما له داعي. وهذه مسؤوليه، هذه ترى هذه مو مسؤوليه اللاعب تصرف، هذا تصرف خطا، لكنها مسؤوليه الاداريين اللي موجودين داخل الدكه. محمد هذا دور الاداري. محمد هذا الناق شلون هذا لولا ضعف الاداره اللي موجوده وضعف الاتحاد لاعب ما يتصرف هذا التصرف. انا كنت لاعب زين، انت كنت حراو، كنت متآمر على العراق. ثاني شيء انت رحت المباراة قطر حتى تصريحات يا نشأة المنبوذ انسان. عنده تصريحات قبل المباراة خالد وقالها بعد المباراة. طبعا بالمناسبة تدري مين يدافع عن العراق؟ الرواش يدافع. ونشأة أكرم، طبعا نشأة أكرم ضد الفريق العراقي وضد الشعب العراقي، بينما هذا نشأة أكرم بلعبة. طبعا هو لا صعد كاس العالم ولا هم يحزنون، وكان مجرد باع المباراة مال العراق القطر واستلم فلوس هو واستاد يونس وغيره. المهم هسه احنا ما علينا بهاي، بس هذا إنسان اللي تآمر على العراق الآن يجي صاير ضد العراق، سجينة خاسرة. انت شايف هيك؟ المهم على كل أبو سباي يسلم عليكم. وهسه انتم شفتوا بعد مرة ثانية تدري شو تسوون؟ متروحون غير ملاعب، اخذوا التليفون مالكم وصوروا بالكويت بالأردن، روحوا صوروا، شوفوا السلبيات. هم يروحون على هاي ممنوع طبعا تصوير. هذا الشخص المراقب هذا ما راح يسويها، راح تصير لعبة بكوريا، ما راح يسويها هاي الشيء. لوش ما يسوي الفريق الكوري؟ ما يصير هاي، لأن هم العرب ضد العرب. أكثر عداء للعرب هم العرب، مثل الكويت أشد عداء للعراق، أشد عداء. المهم على كل مع السلامة وأرجو المعذرة.